السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في سيامي موبيليي مع فيديو جديد وميزة جديدة. احنا حريصين ديما كنحاول نجيب لكم الجديد والمفيد. بطبيعة الحال الصيف راه بدا كيطلع الابواب، العطلة قربات وبزاف ديال الناس كيقلبوا على الكرا، وبزاف كيلقاو مشكل، اما كيلقاو كلشي مكري كيولي الزحام، كيولي السباق على الديور على الشقق، يعني الغلا. ومن الاحسن الانسان يقلب الصراحة بكري وعلى اتساع ويشوف شي حويجه مزيانه، حي يكون شوية نقي، منزل ولا شقه تكون نقية وبثمن مناسب. وهذه وحده من الميزات معنا في الفيديو. هذا منزل كبير بالجرده، مجهز بجميع الضروريات، كاع الاثاث كاع الاواني اللي ممكن تحتاج اي عائلة بغات تكري. فيه صالون كبير، فيه جرده، فيه séjour، فيه تلفازه، smartphone بالويفي، كوزينه كبيرة فيها جميع التجهيزات الضرورية اللي ممكن يحتاج الانسان مده ديال الكراء ديالو. المنزل فيه جوج ديال الغرف ديال النوم، فيه صالون كبير ومريح جدا، وبطبيعة الحال راه مخصص للكراء، راه مخصص للازواج والعائلات فقط.